بالقرب مني احد اخوه المفقودين، له اخ فقد في هذه الحادثه. نعم، فلنستمع إلى ما يقوله وإلى مطالباته. نعم، السلام عليكم. وعليكم السلام. رحم الله لكم. الله يهديك، اللهم يرحم شهدانا ويشافي هذه الفاجعه الاليمه التي حلت. والله هي فاجعة عمت على العراقيين من سنة من شيعة من كل الطوائف. هذا اخويا صلاح حسن الصبيح، صلاح حسن الفرطوسي، بنفس الحادث انفقد وهو ثلاث اشخاص وياه بالسيارة، السيارة كانت قريبة عن الانفجار. زين لليوم ما لقينا اي شيء يوصلنا إله، اي شيء ما لقينا، وليه هسه الله شاهد ما طابين البيوت. الام تريد ابنها، احنا نطالب من الحكومة، ام احنا نصبر، ام ما تصبر، والله ام ما تصبر، ام تريد ابنها تشوفه، مو تريد تقول هسه انا شلون ابكي على قبر هو مو قبر ابني. هذا الثاني والله 21 برمضان دفنا، وهذا الثاني يا عالم يا ناس. يعني هسه نروح للمستشفيات يابا ايش قد تطول سالفة التحليل؟ 3 اسابيع، 3 اسابيع انا بيما اصبر طفل وصبرا ممية اني. ام يا اخي، ام يعني جابتي ام تصبر، ناس تصبر، الصار بينا مو شويه. احنا هسه جبهتين فاتحين، نطي شهداء منك ومنا نطي شهداء، ما تصير يا حكومه، خلونا على جبهه واحده واحنا وياكم، ما نخلي الارهاب يطب والله، بس مو نعوف عنا، نعوف معين، والله معين ابناء الثلاث يتامى بقوا عاف اخوته، منو يعيشهم؟ اجا واحد قال ما نريد، لا عمي الدول تقول نريد حصه من النفط، ولكم يا ناس نريد شلته، والله ما رايدين نفط، نتوسل هل صار اليوم 4 ايام يم طب العدلي، ايه باكر، ايه عقب باكر، شنو اني؟ باب يمك ضمه، شوفه شوفه يسوى 1000 سجين ارهابي، نريد اعدام الارهابي ياكلهم، لا ينتظر لي توقيع، منين اجيب لك توقيع اني؟ ارهابي وبشر القاتل بشروه بالقتل. يا اخي هذا حرب، هذا بريء، جهال، اطفال، نساء، لك شنو هاي؟ ماتت الناس ماتت. قولوا لنا اذا ما عندنا حكومه نطلب من الدول حكومه، نطلب ما بيها شيء، نقول يا ناس يا ناس نطلب حكومه، لكن عندنا زلم واقفين تسوى الحكومات وتسوى الدول والله. لك شوف الدول تعجبت، هي امريكا، امريكا تقول شنو عندكم هاي الابطال؟ لك شنو راتب ما ناخذ؟ راتب العشد ما عنده، جد ما عنده راتب، يقاتل، وهذا الشهيد ابطيناه. لكن بس اقول شيء واحد، القتل لنا عاده وكرامتنا من الله الشهاده.